شبك شبك؟ لك انا اخوك، انا اخوك محمد. احمد احمد احمد، لك انا بضربك، انا اخوك احمد. لا تخاف لا تخاف، تعال تعال شوفوا شوفوا، انا معك، ما راح اقتلك ما راح اقتلك، انا اخوك انا اخوك. معك سلاح؟ انا محمد. لا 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 لا، شو عملت فيك؟ والله ما تعال تعال، ما والله انا اخوك اخوك. ما تقتلني احمد احمد. والله دفعكم الثمن غالي، والله دفعكم الثمن غالي يا كلاب. قوم معي يا احمد، قوم قوم، والله العظيم بخليهم. انا اخوك، شو بدي اعمل فيك؟ قوم قوم قوم، خليك، والله بخليكم تندموا على الساعة اللي انتوا فيها يا كلاب. يا اخوك امشي معي. بسم الله الرحمن الرحيم. احمد احمد احمد، بدك مي؟ اجيب لك مي؟ عطشان عطشان؟ تشرب مي؟ يا رب ما لي غيرك تساعدني يا رب، يا رب تساعدني وقادر الاقي له حل لاحمد يا الله، يا رب تشفيه. حسبي الله ونعم الوكيل. انا لازم الاقي له حل. احمد احمد طلع، انا هلا نازل اجيب لك دواء، تمام؟ انت احمد انت خليك هون، انا نازل اجيب لك دواء واجي، مو؟ لا تطلع مو؟ احمد لا تطلع، ها؟ جايك انا، اروح اجيب دواء وارجع، ماشي؟ يا رب ما في غير حل، اروح لعند حمودي، ما في غير هو بلاقي لي حل، بلكي هو يكون عنده دواء. يا رب. حسبي الله. وين نروح؟ وين نروح شباب؟ ها؟ نلعب طابة؟ مش مش شباب مش مش، استنى استنى بجيب دبدوبي. وين واقف يا زلمة؟ طول كثير هذا. يا حمودي، يا ديمو، شلونك؟ شو اخبارك؟ احنا حمودي والله كويس هيك طلع. شو بك مستعجل هيك؟ والله في شيء ضروري. شو؟ محتاجك اخوي، مريض كثير يا حمودي، وانا ما لقيت حدا يساعدني غيرك، وانا بعرف ما حدا بيقدر يساعدني غيرك يا حمودي. ابشر خلص وصلت. شو هو طلبات؟ يسعد ربك يا حمودي. والله يا حمودي من فترة اخوي الصغير احمد، ايه بعرف، ما بعرف راح مع رفقاته ضحكوا عليه شو عاملين، وما بعرف جاي لعندي خالص من هسه جيني. بدي اياك تلاقي لي دواء او شغله، مستشفى، دواء، حبه، بس شيء يطيب منها يطلع من هالورطه. ابوس روحك يا حمودي، مالي غيرك. ليكون اخذ حب وش؟ والله ما بعرف انا، حب وش، حب ابره، دواء، ما بعرف انا. اخوي صار يشوفني ما يعرفني، عم ما عرفني الي نسيني. خلص دواك عندي، في عندي جماعه لله وبحبوا يساعدوا العالم، باخذك لعندهم، ايش في عندك مشاغل وبلاقوا دواء للاخوك، شو رايك؟ ايدي بزنارك، خدني لعندهم. وين هدول؟ وين هدول؟ خلص وصلت هلا باخذك لعندهم لعيونك. ابوس روحك يا خيي، هلا راسي يا حمودي، ما بنسى لك هالمعروف. خلص تعال مشي. مرحبا. ايه صوص، شو بدك صوص؟ ايوه. ايه يا حبيبي، تمام عليك. كيفك؟ كيف صحتك؟ كيف ايامك؟ ايوه. شو اليوم جاهزة ولا لا؟ والله اليوم بسوي أحلى سهرة معك، احنا ننبسط بسط ولا أكثر ولا أروع ولا أحلى. ايه ايه باي باي باي. يا واطي عم تأذوا اخوي؟ لك والله لو فيكم زلمة لكان ورجاني حاله يا واطي. والله لخليك تشتهي الموت يا واطي. والله لخليك تشتهي الموت ما فيكم. يا واطي. تأذوا اخوي؟ خليك قوم. والله طالع روحك يا واطي. قوم لك. يا الله. والله لدفعكم ثمن غالي، والله لا اخذ. كمان يا واطي. عندك تليفون؟ ايه يا واطي، قتالك تاج راسك مع كلك، ومثل ما قتلت صاحبك هلا وحياتك جايك الدور، انت واللي معك كلكم، انت واللي معك كلكم راح اقتلكم واحد واحد، اخليكم تندموا على الساعة اللي علقتوا فيها معي يا اندال. طار اخي ما راح يروح ابدا. شوفك عن قريب.